تعالوا اقول لكم انا بعمل ايه قبل ما انزل السوبر ماركت اجيب الطلبات اللي ناقصاني. يا صباح او مساء الفل. اول حاجه بحب ان انا اعملها ان انا اغسل البرطمانات بتاعتي، او لو هي مش متبهدله بمسحها بفوطه بس كده من بره. وقلت بالمره ادام انا هغسل البرطمانات خدت كمان الستاند وغسلته وخليته زي الفل. وبعد ما بخلص من مهمه التنظيف دي بفتح الضرفه بتاعتي اللي فيها الاكياس بتاعه البقوليات والمكرونات، وابتدي اطلع الحاجات اللي موجوده عندي، ولو في حاجه مش موجوده بكتبها عندي عشان ما انساش ان انا اجيبها. وببتدي افضي المكرونات والبقوليات اللي عندي في البرطمانات ده للاستخدام اليومي. وبعد كده بنزل السوبر ماركت اجيب النواقص بتاعتي، بكون عارفه انا محتاجه قد ايه لخزين الشهر، وان احنا ننضف البرطمانات قبل ما ننزل ونملاها بالحاجات المتاحه عندنا في البيت. ده اولا بيخلينا نعرف احنا محتاجين قد ايه لاستهلاك الشهر. تاني حاجه وهي بالنسبه لي حاجه مهمه جدا، لما بترجعي البيت انت بتفضي المشتريات بتاعتك على طول في البرطمانات والباقي بتشيليه عندك في الضرفه، غير لما بتكوني راجعه ولسه عندك البرطمانات محتاجه تتنضف، فبتلاقي عندك اكياس ماليه المطبخ محتاجه ان هي تتفضى وعامله لك زحمه على الفاضي. فان انت تكوني مظبطه نفسك قبل ما تنزلي ده هيسهل عليكي كتير جدا اول ما ترجعي البيت. انا عارفه ان اغلب الناس ما بيعملوش كده، بيعملوا الخطوات دي بعد ما يجيبوا المشتريات، بس جربوا بجد هتفرق جدا بالنسبه لكم. وبس كده.